خالق السماوات والأرضين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين المبعوث إلى كافة الناس أجمعين، وأصحابه الغر الميامين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها الإخوة في الإيمان، قد جرت العادة لسلفنا الصالح أنهم كانوا يجعلون شخصية عبقرية فذة أميراً ورئيساً لهم قبل بداية الحفل، ليجري الحفل تحت إمارته ورئاسته بكل سكون ووقار، ويصل إلى غايته المنشودة بخير وعافية، عابراً منازل النجاح والفوز والفلاح. انطلاقاً بسنة السلف نقدم اسم شخصية بارعة لرئاسة الحفل، فالمراد لي بذلك فضيلة الشيخ حضرة المدير رشيد أحمد خاموش الميتبي المؤقر حفظه الله ورعاه. فأرجو أحدا من أحباء الطلبة أن يقوم بتأييد لي على هذا الاقتراح. أنا أؤيد هذا الاقتراح الميمون مني ومن أحباء الطلبة والحاضرين المكرمين. إنكم لتعرفون جيدا أيها الأحبة مكانة القرآن الكريم ونفوذه وتأثيره في الانقلاب من الوضع والانعكاس من الطبع. هذا هو القرآن الذي قلب الوضع وعكس الطبع وغير تيار الحياة ورفع الجور وأقام العدل ونسخ الملل والأديان وأقر سيادة الإسلام، ووضع عن الناس إصرهم وأرشد الإنسانية الضالة إلى سواء السبيل، وجعل رعاة الإبل رعاة الأمم، وأعجز فسهاء العرب حتى قاموا لديه مقام الجندي المنهزم، ولم يستطيعوا على الإتيان بمثل هذا القرآن، مع أنه تحدى مرة بعد مرة. وأعلم وإن كنتم في شك مما نزلنا على عبدنا فأتوا بصورة من مثله. نظرا إلى هذه المزايا العظيمة وحصولا إلى الخير والبركة، كان أسلافنا الصالحون يبدأون برنامجا دينيا بآي من القرآن الكريم. اقتداء بالسلف الصالح نبدأ هذا الحفل الميمون بتلاوة القرآن الحكيم، فأنادي لذلك اسم الأخ طاهر المالكاو أن يأتي المنصة ويبدأ الحفل بالفرقان الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور إن الله غفور شكور أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشاء الله يختم على قلبك ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور صدق الله العظيم. ما أحسن صوته وما أجود قراءته، بارك الله مزيدا من الجهد في القرآن الكريم.